من بعد ما كان رونالدو قدوته ومعلق كل صوره عنده بالغرفة منذ الطفولة، إلا أنه كيليان مبابي عم يطلع بمقطع ويغير رأيه باتجاه رونالدو بهيدا الحديث يلي قاله. شوفوا معي. خلال المقابلة مع مبابي تم سؤاله ميسي ولا رونالدو. أول كلمة طلعت منه كلمة أوف، بس اضطر يجاوب وهيدا كان جوابه. أحب كريستيانو وكنت معجبا به عندما كنت صغيرا، لكنني بدأت أتعلم الآن. شكله حيقلب على شوالي. هات نكمل. بدأت أتعلم الآن إنه ميسي أيضا، لأنك لما تكون معجب كبير برونالدو لا يمكنك أبدا أن ترى كيف ميسي لاعب جيد جدا. لك روح، لك روح، الله يخرب بيتك، روح حتى يا معلم بالحكي أسرع من الملعب، حتى بأم الترجمة مش عارف تلحقوا يا رجل. جماعة رونالدو تحت هاشتاج إقالة عصام شوالي، شغلوا تحتكم إقالة كيليان مبابي. شو يا معلم حاطط لي صورك بحمامك بغرفتك بأوضة الصالون ومدري شو منذ الطفولة، وهلا بالآخر بتغير رأيك يا أخي. حمدون شغل لي أخي، شغل لي، لا مش مراوح، شغل لي، أيوه حبة صياح، بس هي صياحك وين؟ على كيليان مبابي. ما توجع راسي هلا كل الليل. هيا هو اللي حكى، هو اللي قال لك كلمتين. شو بقول لك؟ Tous les mêmes, tous les mêmes, tous les mêmes, et y en a marre.